السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أفضل الصلاة وأتم التسليم. يا رب تكونوا جميعا بخير فتم صحة وأحسن حال. اجعل سعادة الدنيا والأرض من بين إيديكم، اللهم آمين يا رب العالمين. زي ما انتم شايفين كده سمينا ودخلنا كده على الفيديو بتاعنا على طول. معايا بدنجان عروسي مغسول، ومعايا خيار وطماطم وخضار وتوم وشطة ومش عارف ايه بقى، وشطة حمرا من اللي هي أنا عاملاها كده في الكبة. الخلطة بتاعت السمك يعني. الخلطة بتاعت السمك دي توم وكمون وشطة خضرا وشطة حمرا اللي هي قرون، وشطة من اللي هي السوداني. معاهم كده ليمونتين محترمين ولا ليمونة ونص، وبخلطهم كده. الليمون ده ميته كتير قوي، اللي هي الليمون اليومين دولت. تمام. كل ده بقلبه في بعضه. طبعا كنت ماسكة السمك بتاعي، مش هقول لكم يعني متنضف تنظيفة مفيش بعد كده، فله كده شمعة منورة كده. وبنقعه في ملح وليمون برضك. لو وريتكم قشور الليمون اللي انا مطلعاها بعد ما عملت بيها السمك مش هتصدقوا ان في حد بيغسل السمك كده. معايا السمك حجمين، معايا صغير خالص، ومعايا 2 او 3 كبار. تمام. الصغير بيدوبك بعمل فيه فتحة صغنونة قوي كده، يعني بس عشان هو احنا مش بنحبه طري، بنحبه ينشف في النار شوية. اما الكبير بفتحه فتحتين كده، ومن الظهر ومن الوش. لايك بقى وشير القناة كده وكومنت حلو يشجعني. لو انت اول مرة تخشي عندي القناة اضغطي على جرس الكل عشان يوصلك مني كل جديد ان شاء الله. نذكر الله بقى. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. عاد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه وامتداد كلماته. سبحان الله والحمد لله، لا اله الا الله والله اكبر، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. النهارده بقى يعني انا ما نزلتش، رجلي تعباني شويه، فقلت لجوزي هو ينزل يروح بقى مره بقى، يعني مره كده عنده راحه. فقلت له روح انت بقى هات السمك وهات كذا وكذا يعني. وما شاء الله الحمد لله، يعني 3/4 الحاجه ما جاتش. ما لقاش وما لقاش وما لقاش. اقول له السوق اكيد، يقول لي اه اكيد ما لقيتش، يقول لي اه ما لقيتش. طب ماشي. خلاص هو خلاص طالما رايح يجيب الغدا هو الغدا. قلت له طب يا خساره فلوسك يا عوض. عشان كنت عشان الفلوس عشان يجيب الغدا. هو بيدينا انا مصروف البيت، فانا لما بخليه يجيب لي حاجه فاكيد بحاسبه عليها، يعني عشان مصروف البيت معايا انا. الله المستعان. بنتبل السمك بتاعنا كده تتبيله حلوه من جوه ومن بره، علشان اللحم بتاعه يشرب، يبقى حلو كده، مبقاش عادب، ويبقى مطعم تطعيمه حلو. تمام. هنشوف الفيديو مع بعض كده، وهنتكلم كلمتين كده نصيحة كده لبناتنا الجداد اللي لسه متجوزين، لاخواتنا، لجيراننا، لأي حد. جايز النصيحة لما انت تسمعي وتقولها لحد تنفع بعد كده لحد تاني. يا جماعة البيوت لها حرمات، يعني كل بيت وله حرمته. ما ينفعش صاحب ابني يدخل بيتي، ما ينفعش صاحب جوزي يدخل بيتي. ما تقوليليش ده هيخش مثلا وانا هقعد مش عارفه الا في حدود ضيقه جدا، وتكوني انتي مش مختلطه بيه. يعني ما ينفعش اكون عندي انا بنات ويجي مثلا زمايل ابني شباب، واقول اصل هم اخوات، اصل هم زي الاخوات، اصل هم محترمين، انا عارفه عيلتهم، انا عارفه مش عارف او يدخل بقى جوزي ابص الاقيه ما شاء الله جايب لي ده وده وده وده. الكلام ده ما ينفعش، دي تقاليد وعادات احنا اتربينا عليها. وبيوت كتير خربت بجد حرفيا يعني. اكيد كتير منكم سمعوا وشافوا، في منكم ناس قريب منها شافوا حالات قريبة او شايفينها شاهدين عليها ان هي اتخربت بسبب دخول اصحاب البيت او القرايب. ابن عمتك، ابن عمك، ابن خالك، آه، صاحب جوزك زي ما قلت لك، اخو جوزك بيجي زاير في وجود جوزك، ما يجيش لوحده، ما يجيش في عدم وجود جوزك. كل دي لو انتي مشيتي في حدود ربنا اللي امرنا بيها وحدود تقاليدنا وعاداتنا، بيفضل البيوت الحمد لله يعني بتكملي على خير. عايزه اقول لكم في بيوت كتير اتخربت، وفي بيوت بتكمل غصب عنها رغم كثرة مثلا تكون مثلا بنت ناس او بنت اصول، مثلا ان بيتها يفضل زي ما هو. بيحصل برضك تجاوزات وبتبقى شاهدة عليها وعارفاها وفي نفس الوقت مش بترضى انها تخرب بيتها او كده عشان خاطر ولادها. بس كل دوت بيرجع مفيش حاجة اسمها ده جوز جارتي، ده محترم، ده بيصلي، ده ما بيسيبش الجامع. جوز جارتك هو جوز جارتك، ما يدخلش عندك. يدخل عندك ليه؟ ما تقوليش دخل يقعد، دخل يريح، دخل مش عارفة مفيش. جارتي وجوزها رايحين مشوار فانا رايحة معاهم.
رايحة معاهم اعمل ايه؟ واحدة وجوزها، انا هروح معاهم اعمل ايه؟ مفيش واحد طالع يسهر عند عند صاحبه في وجود مراته وفي وجود بناته، واصل ايه؟ اصل صاحبي دوت مأمني وعارفني وانا محترم. كل الدنيا محترمين وكل الدنيا ولاد ناس، بس يا جماعة إيه، بالله عليكم بجد حرصوا من الحتة دي. والله العظيم في ناس كتير مست قلب الواحد، والواحد حزن عليها وزعل عليها من خراب البيوت اللي بيشوفها بسبب الاختلاط، وبسبب ان انتم بتراعوش حرمة البيت، ان ده بيدخل وده بيطلع وده بيعمل. حتى جوز بنتك غلاوته اكيد من غلاوة بنتك ومن غلاوة ولادك، بس انا لما احط حدود عشان انا مثلا، عشاني وعشان مثلا في بنات في البيت، انا كده مش بقلل منه ابدا، مش بتقلل منه ابدا. هو غالي وليه معزته وليه غلاوته ويتشال فوق الراس كمان، بس يعني انا لما بحط حدود المفروض هو يحترمني اكتر. يعني المفروض لما يبقى عارف ان حماته حاطه حدود، يعرف ان البيت دوت اصلا بيحافظ، وان البيت دوت مراعي ربنا في كل حاجة. حتة الحدود دي بتسلمك وبتأمنك من كل حاجة، حتى تعاملك انتي مع الناس. والله حتى لو مع الحريم زيك، يعني لو انتي مثلا واحدة ست بتتعاملي مع واحدة ست، طول ما انتي حاطة حدود للتعامل وما انتيش داخلة ومغوطة قوي، بتلاقي نفسك ايه؟ لا في مشاكل ولا في قلنا وقالوا، ولا دي شهدت ودي شافت ودي عادت. خلي كل حاجة وليها حد. نصيحة يا بنت الناس حطيها في ودانك: صاحب ابنك بره، صاحب جوزك بره، لحد حدودك كده. صاحب جوزك دوت لحد حدود باب شقتك ما يدخلش. لو جوزك بيعمل غير كده بقى، الله يسهل له، هو حر يعني، فاهماني؟ المهم ان انت بتبقي محافظة على نفسك، ان بيتك انت مش بتسمحي فيه حتى ان هو يتعمل حاجة تتجاوز فيها، او تتعدي حدودك، او لحد يتعدى حدوده. لو شفتي حاجة غلط، يعني انا عن نفسي لما بعرف ان ابني مثلا صاحبه دخله يقول لي ماما طب انتي، اقول له انا ما بدخلش، انا مش زي حد، مش زي حد ان انا بفرق ان انا احسن من الناس، لا. كل واحد وليه نظامه اللي ماشي عليه. يعني لو انا يعني يا ماما هو هي كل اختي، هو مش عارفه ايه، ما اختي في الاوضه، لا ما ينفعش. فلما يجي يقول طب ما هو بيدخلني واخته، هو حر. يعني انا شايفه ان انت ما تطلعش وما تدخلش، وبزعق وبعمل مش عارفه ايه. فيا جماعه كل واحد ليه تقاليده وليه عاداته. بس بكلمكم من والله العظيم من تجارب شخصية، تجارب حواليا. ناس كتير كانت بيوتها مفتوحة ما شاء الله، وكانوا ما شاء الله يعني تشوفوهم تقولوا سمنة على العسل كده، وعشرة طيبة وبيحبوا بعض، وعيالهم من أحسن عيال في الدنيا ومن أحسن تربية، وبيوتهم اتخربت بسبب دخول الصحاب. حتى ما يكون في مشكلة بينك وبين جوزك، هي هتخلص بينك وبين جوزك مهما تكبر. لو هي فضلت بينك وبينه فهي هتخلص. لو دخلتي اختك او دخلتي حماتك او دخلتي حماكي، انتي مش هتلومي غير نفسك. حماتك او حماكي او كده مش هيجي معاكي على ابنه. اختك هترجع تعايرك بعد كده بعد فترة، ده جوزك كان بيعمل وانتي قلتي وخليتي وسويتي ومش عارفة ايه واشتكيتي منه. خلي همك في قلبك واسكتي. الفضفضة في الحاجات دي مش بتبقى حلوة. هترجعي تلومي نفسك، مش هتلومي حد غير نفسك. الفضفضة في الحاجات دي، في العشرة وفي البيت وفي الحياة الزوجية، الفضفضة بتبقى وحشة بجد. عايزة تفضفضي، فريدي المصلية كده، تودي كده وصليك ركعتين مع ربنا كده وتوجهي له، وقولي كل اللي في قلبك بينك وبين ربنا. هتبصي تلاقي سبحان الله فتحت لك ابواب كتير تيسر لك حالك وتحل لك اللي انت فيه، وتظهر لك حاجات انت ما كانتش ظاهره لك، وكان نفسك انها تظهر حاجات انت محتاره فيها، حاجات مش عارفه الحقيقه فيها فين. دايما يعني توجهي لربنا وادعي ربنا. اتمنى يكونوا كلمتين خفاف تعملوا بيهم، والنصيحة تكون مفهومة ان فعلا البيوت لها حرمات. طول عمرنا كنا نسمعوا كلمة البيوت لها حرمات، كنا نسمعوا كلمة صاحب جوزي دوت بره ما يدخلش بيتي، حدوده بره، حدوده بتنتهي بره. آه، جوز جارتي لما يقابلني في الشارع ما يوقفنيش، ما يوقفش معايا، ما ينفعش. ابن عمتي شافني ما يوقفنيش، ابن عمي شافني ما يوقفنيش. جه خبط في عدم وجود جوزي ما يدخلش، ما يدخلش. حتى لو انا معايا ولاد كبار مثلا، لو معايا شباب ممكن افتح الباب، لو هاجي مثلا افتح باب الشقه واسيبه ويدخل مثلا يقعد معاهم واقدم له واجب الضيافه ومش عارف ايه، واتصل بجوزي اعرفه ان في فلان الفلاني موجود.
لكن حتة الاختلاط والتساهل في الحاجات دي اللي حصلت في الزمن بتاعنا ضيعت بيوت ناس كتير والله. للأسف بتيجي على بيوت ناس هم ولاد ناس. هتقولي ما ولاد الناس كلها ولاد ناس، الناس كلها ولاد ناس، بس في ناس فعلا بيبقى صعب عليها، بتبقى يعني مراية ربنا ومتقية ربنا، وتيجي تلاقيها بقى ان انت جيتي عليها او دخلتي بيتها وظلمتيها، او دخلتي بيتها وخنتيها، ودخلتي بيتها وغدرتي بيها، فبيبقى الوجع جامد. لو بنت الناس دي مثلا خايفة على ولادها، خايفة على بيتها، خايفة على جوزها، خايفة على حياتها، خايفة حياة ولادها تتدمر لو هي خدت حقها، او لو هي حبت تفكر في نفسها. فمن الافضل ان انا من الاول، بيقولوا دايما في مثل بيقولك من حرص او ايه، من خاف سلم وحرص وما تخونش. فانا جارتي بسأل عليها في حدود، آه، صاحبتي بكلمها في التليفون او بتقابل معاها بره في حدود، ما بقعدش اقول لجوزي صاحبتي فيها وفيها، وصاحبتي حلوه وصاحبتي وحشه، صاحبتي حصل بينها وبين جوزها. ما تقعديش تقولي لجوزك كده حاجات من الحاجات دي. يعني دايما تبصوا تلاقوا عايزه اقول لك حاجه، ان انت لو سالتي اي راجل بينك وبينه كده، اول حاجه لو قلتي له مثلا ايه، هو الحلال احلى ولا الحرام، بديهي عشان يطلع ان هو كويس ومحترم هيقولك ايه، طبعا الحلال لا يعلى عليه. بس اللي بينهم وبين نفسهم والشيطان، بيبقى الشيطان محللهم الحرام. دايما الحرام بيبقى حلو. الرجاله سهل قوي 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 هي يعني الشيطان يخش لها، اما الست بتبقى عامله يعني ايه، يعني عامله 100,000 حساب قبل ما تتحط في حاجه. يعني طبعا بيبقى فيه طبعا في حاجات كتير لستات مش بتدور غير على نفسها، لا عيل ولا بيت ولا راجل، بس في نفس الوقت في ستات تانية قبل ما بتحط كل خطوة بتبقى عاملة لها 1000 حساب. لا بيتي، لا ولادي، لا اخواتي، لا سمعتي، لا ما ينفعش، لا ما يصحش، لا مش عارف ايه. اما الراجل مجرد ما هتضحك له واحدة، لو هو والله العظيم لو امام مسجد، الا من رحم ربي طبعا، الا من رحم ربي، بيبقوا قليلين قوي اللي هم ايه الا من رحم ربي. تدخل له كده ايه، لو دخلت له كده مكالمة، لو دخلت له ببسطة، لو دخلت له يا سلام، ما اكترهم، ما اكترهم اللي هم يعني اصحاب البسطة التهتانة، او الكلمة الناعمة، او الفراغ اللي هم شايفاك متضايق كده ليه، زميلته في الشاشة شايفاك مش عارف ايه، شايفاك ايه، شايفاك ايه، ونفضفض بقى ونشتكي لبعض ويدخل بقى من هنا الشيطان. فاتقوا الله في نفسكم وفي بيوتكم وفي ولادكم، واقفلوا على نفسكم افضل شيء. هو ده افضل حل للزمن اللي احنا فيه ده. اقفلوا على نفسكم واقفلوا بيوتكم كويس قوي عليكم وعلى اولادكم وعلى جوازكم. اعملي اللي تقدري عليه. طول ما انت بتعملي وبتحرصي، حتى لو جوزك مش كويس، فاكيد ربنا هيحافظ عليكي انت وولادك، هيوقف لك. يعني هو ربنا وحده اللي هيجيب لك حقك. تقوليش اخويا هيجيب لي حقي، ما تقوليش ماليش حد مش هيجي لي حقي، حقي ضايع. ما تقوليش لو كان ابويا عايش كان جاب لي حقي، لو كان اخويا عايش كان جاب لي حقي. حقوقي حبيبتي اللي متقدريش ترجعيها وتلجئي لربنا، فهي اللي عند ربنا ما بيضيعش. الحق اللي عند ربنا ما بيضيعش. ودايما نقول القوي في الاقوى منه. يعني ربنا كان شاهد وانت بتعيطي، كان شاهد وانت حاسه ان انت ضعيفه، كان شاهد وانت حاسه ان انت غدر بيكي، كان شاهد وهو وانت مأمنة للناس اللي دخلوا بيتك وخانوكي وغدروكي. ربنا هو وحده اللي شاهد وشايف كل اللي بيحصل لك. فما تقوليش خالص، دايما خليكي عندك ثقة كده ان ربنا دايما هيرد لك حقك، ولو بعد حين. ما تردش النهارده هيترد بكره، ما تردش بكره هيترد بعده، ما تردش. المهم ان هو هيترد. والله العظيم اتوجهي بس لربنا كده وقولي يا رب، قولي يا رب يا حسبي الله ونعم الوكيل ان فلان ظلمني. يا ربي انا قلقانه من الحته الفلانيه، يا ربي يعني لو انت قريبه من ربنا بتقربي منه كتير، وفي حاجه مقلقاكي او محيراكي او خايفه تكوني ظالمه لحد دوت، تكلمي مع ربنا واطلبي منه انه يوضح لك ويبين لك الصوره. هتبصي تلاقيها واضحه وضوح الشمس. والله العظيم هتلاقي ربنا كده حطلك شاشة قدامك، شفتي كل حاجة، وكل حاجة جاتلك لحد عندك. كل اللي انت كنت مقلقة منه ومش عارفة هو ولا لا، تبصي تلاقيه. طالما انت ده ربنا، انت بتتكلمي مع مين؟ ده ربنا احسن من اي حد. ما تقوليش بقى ده انا قلت يا اختي، ده جارتي.
اخت ايه وجارة ايه وام ايه واب ايه؟ مفيش يا حبيبتي احسن من ربنا، ومفيش اقوى من ربنا. الحمد لله اللي ليها، يعني اللي حاطه ان ملهاش غير ربنا، فانت ليكي الدنيا بحالها. يعني انا حاطه ان معايا ربنا، فانا ليا الدنيا بحالها. انا قويه بربنا، انا واقفه بربنا، انا مسنوده بربنا. لا ولد بيسند، ولا راجل بيسند، ولا اب بيسند، ولا اخ بيسند. سيبكم الكلام ده، كل الكلام ده كان زمان. يعني قليل قوي اللي بيحافظ دلوقتي على الاخت او الاخ او الاب او الام او الابن. كل الكلام ده الدنيا بقت مخليه الناس كلها، كل واحد ملهي في حاله، كل واحد بيدور على حاله. ممكن تكوني بتكلمي مع اختك واختك ما تعرفش ايه اللي وجعك، تكلمي مع اخوكي وهو مش عارف ايه اللي مضايقك. ماشيه قدام الناس، الناس شايفاك، يا ايه ده مفيش حد زيها، وانتي من جواكي موجوعة ومكسورة، وبيكي اللي بيكي ربنا وحده اللي مطلع على اللي في قلبك، وهو اللي عارف ايه اللي انتي بتمر بيه. ممكن تكون انتي عايشة أسوأ أيام حياتك، بتمر بفترة صعبة جدا، وتبصي تلاقي كل اللي حواليك قريب وبعيد حاسدك على ايه، وهم ما يعرفوش ايه اللي انتي بتمر بيه. فكل ده ربنا شاهد عليه. فالعوض كبير قوي عند ربنا، العوض عند ربنا كبير قوي. دايما الجأ لربنا. إيه مشكلة مع جوزك، مشكلة مع ابنك، مشكلة مع اي حد، حد مقلقة منه، حد متضايقة منه، حد خايفة منه، حد مش عارفة ايه. ودايما لما تكوني رايحة مكان او هتروحي اي حاجة او تعملي حاجة وعندك قلق من الحاجة دي، بلاشها احسن، بلاشها. دايما لما تيجي تعملي حاجة فكري ودوري. يا رب يكونوا كلمتين خفاف ويجيبوا نتيجة مع حد يكون كان محتاجهم. زي ما اي حد فينا بيبقى محتاج، يعني احيانا تبقي قاعده كده ومستنيه ايه حاجه تطبطب على قلبك، تبص تلاقيك مثلا جه معاكي عدى معاكي بوست كده بدعاء، تحسي يا سلام الدعاء ده لمس قلبي. او البوست دوت جه على الوجع، يقولك جه على الوجيعه. يعني جه على الوجيعه، انت عندك حاجه وجعاكي ومضايقاكي، ولقيتي الكلام ماشي عليكي بالظبط، سبحان الله. او تلاقي الدعوه، تحسي ان الدعوه دي دخلت شرحت قلبك كده، وريحته وهدت نفسك كده. فيعني دايما خليها ماشية لله كده، دايما خليها ماشية لله، ونعم بالله العلي العظيم. طبعا الفيديو واضح وسهل. النهاردة كان الفيديو بتاعنا دسم سمك، يعني أنا بحب أبدع في السمك. عايزة أقول لكم أنا من عشاق السمك. إيه ممكن أعملك منه كذا شكل كان، يعني أحيانا بعمل مقلي وفي دمعة ومشوي في نفس اليوم. بس النهاردة استكفينا بأن هو إيه، عملت طبعا رز أبيض. أنا وجوزي هناكل رز أبيض، الولاد عايزين رز صيادية، عملت رز صيادية. وزي ما انتوا شايفيني عمالة ايه، من العين دي للعين دي، من العين دي للعين دي. شطارة طبعا يا ماما، احنا ايه ما بنهزرش، احنا بنخلص اللي ورانا في اقل وقت. بوتجازك كله شغال معاكي وبتظبطي كده دنيتك. خدتوا بالكم كده من طشة الرز؟ لما طشتها دي طشة اهالينا بتاعت زمان. يا على الرز بقى اللي بتعملوه الطشة دي، بيبقى طعمه في حتة تانية خالص. انت ممكن تغرفي حبة رز كده وتاكليهم حاف، هتلاقي طعمهم زي الزبدة كده ما شاء الله. عملت بردك حبة دمعة كده، ايه طبق دمعة في ريح الأكل، وعملت طبق بدنجان، وعملت طبق سلطة. والله أبدعت لهم بس هم اللي مش بياكلوا. أنا عايزة أقول لكم إن أنا ولادي أكلهم بسيط جدا، يعني لما بيقعدوا على الأكل تحسي ان انت ايه تعبتي على الفاضي. ان تعبك راح في الارض يا حبايبي. طب اقعد كل، طب اقعد يا كريم، طب اقعد يا معاد، طب اقعد مش عارفه ايه. بص لي اكلهم كده إيه، حلواني كده. كل واحد بيكبر بخاطر كده. لو بتغرفي العيل صغير، خلي بالكم اللي في التصوير ده حاجه، والاكل هي حاجه تانية خالص. يعني انا بغرف الاطباق عشان التصوير والشكل، ببقى غرفه طبق طبق، لكن هما في الاكل. عارفه انت بتكوني بتاكلي طفل عنده سنتين، والله العظيم تغرفي له اكتر من اللي ولادي بياكلوه. يعني انا في اوقات كتير بحط طبق كبير، طبق سيرفيس كبير، بحط فيه الرز وبقيتهم فاضيه. اللي عايز بياخد من الطبق الكبير براحته علشان ما اهدرش في الرز. واحيانا بقى اروح حاطاهم كده في التصوير، وارجع انقص من الاطباق تاني. كل طبق ايه يمكن 3/4 بيتشيل، باخد معايا طبقين فاضيين على الطاوله كده، ايه نقصوا منهم براحته. اتمنى ان الفيديو يعجبكم، واتمنى ان الكلام يعجبكم اكتر، وان النصيحه تفيد حد ويكون لي كده ايه اخد ثواب ان هي النصيحة فادته يعني. او شرحت قلبه، او الكلام ريحه، او الكلام جه على الوجيعة زي ما بقول لكم. إيه كل الدنيا مليانة، كل البيوت مليانة، كل البيوت الهموم متقسمة عليها. مفيش حد اسمه مرتاح، مفيش حد
واخد حقه 24 لما بيقولوا اللي هم ايه كلهم سعادة او كلهم فلوس او كلهم رزق او كلهم ولاد. كل واحد يعني اللي عندها حاجة ما تبصلهاش، ما تعرفيش هي عندها ايه تاني. اللي ناقص عندي ما ببصش للي عندها منه. يعني هو ربنا هيديكي وهيديها، ربنا هو اللي مقسمها، وربنا أدرى كل واحد الحاجة اللي خدها دي هتنفعه في ايه، والحاجة اللي شالها كانت هتضره في ايه. وفي الأول وفي الآخر ربنا يرزق الجميع ويصلح حال الجميع ويرضي الكل يا رب، اللهم أمين. ويحفظ بيوتنا جميعا ويحفظ ولادنا ويهديهم ويرضيهم كده. واللي ما معهوش ولاد ربنا يديله الذرية الصالحة، والبنات اللي هتتجوز ربنا يرزقهم بالأزواج الصالحين كده. واللي نفسه يزور الكعبة ربنا يا رب يجعلها من نصيبه كده. وربنا كده ايه يدي كل واحد كده مطلبه بإذن الله. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، متنسونيش من لايك وشير وكومنت حلو اللي يشجعني. نقول ميعادنا معاكم الفيديو الجاي بإذن الله، واسيبكم تشوفوا بقى ايه كده اللقطات الأخيرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.